السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير ان شاء الله وفي احسن حال. النهارده انا جايه لكم بوصفه، وصفتين في وصفه. لما تكوني عايزه تعملي ملوخيه وما عندكيش شوربه، سواء انت ما عندكيش امكانيات انك تعملي شوربه، او انك هتعملي مثلا فراخ مشويه او لحمه مشويه، وعايزه ملوخيه جنب او طواجن لحمه وعايزه ملوخيه جنب الوصفه وما عندكيش مرقه، هعمل لك بديل المرقه. وفي نفس الوقت هعمل لك آه، ازاي الملوخية الأكياس اللي هي المغلفة ازاي تطلع معاكي أحلى مليون مرة من الملوخية الخضراء. خلاص، هنبتدي في الوصفة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. وأول حاجة هنعمل المرقة، هنحتاج معلقة كبيرة سمنة. خلاص، احنا هنعمل مرقة من الهوا. لما يكون ما عندكيش مرقة للملوخية، هننزل ببصلايه مقطعه جوانح. وكمان يا جماعه المرقه دي تقدروا تعملوا بيها اي حاجه محتاجين فيها مرقه، ممكن تبقى محتاجه محشي، محتاجه اي حاجه، تسقي محشي، تسقي ورق عنب، تسقي رقاق، اي حاجه محتاجاها مرقه، محتاجه لها مرقه ومش عندك، اعملي الطريقه دي. وجزرايه مقطعه شرايح. وفاكرين طبعا العروق بتاعه التوم او سيقان التوم اللي انا شلتها معاكم في حفظ التوم، قلت لكم دي بشيلها للشوربات. يبقى كده حطيت معلقه كبيره سمنه، نزلت ببصلايه مقطعه جوانح، جزرايه شرايح، وسيقان التوم، ومعلقه سكر، ومعلقه صغيره ملح. مهم جدا سيقان التوم دي تقطعوها عشان تطلع النكهة بتاعة التوم اللي جوه العروق دي. رشة فلفل اسود خفيفة، ونص او ربع معلقة صغيرة حبهان ورق لوري مطحونين، ومكعبين مرقة. يبقى معلقة كبيرة سمنة، بصل، جزر، سيقان التوم. لو ما عندكيش سيقان التوم وشايلها زي ما قلنا ايه البديل؟ حوالي فصين توم كبار مقطعين شرايح، معلقة سكر صغيرة، معلقة ملح صغيرة، رشة فلفل اسود خفيفة قوي، وحبهان وورق لوري مطحونين، ومكعبين مرقة. وهمسك الكلام ده اشوحه على نار هادية خالص. انا عايزة الخضار ده يبتدي بس يدبل على نار هادية خالص. بعد ما خلاص دبل، بدأ يدبل، يعني مش عايزاه طبعا لا ياخد لون ولا يصفر ولا الكلام ده، انا عايزاه يبتدي يدبل بس. هنزل بمية مغلية وهسيبها تغلي على نار هادية حوالي ربع ساعة. وبقى عندك احلى مرقة تقدري تستخدميها لأي حاجة انت عايزاها. وللملوخية زي العسل، بتخلي الملوخية بتاعتك زي العسل. عايزاها لرقاق وما عندكيش شوربة، عايزاها لأي حاجة، عايزاها تسقي بيها محشي، أي حاجة. ممكن تزودي لها طماطم، ممكن تزودي لها معلقة صلصة لو انت عايزاها يبقى لونها أحمر. شايفين يا جماعة؟ مهم جدا هنا معلقة السمنة. ليه؟ لأنها بتديها ريحة ونكهة الشوربة اللي فيها الدسم بقى، اللي هي بتاعت الفراخ واللحمة اللي فيها الدسم. فبنحط البديل ايه؟ معلقة سمنة. خلاص كده خلصنا المرقة، نخش بقى على الملوخية بتاعتنا. الملوخية بتاعتنا أول حاجة علشان تعملي ملوخية مجمدة، اللي هي الفروزن، ملوخية ممتازة. أول خطوة اختيار الملوخية. في نوعين في السوق حلوين، وفي بصراحة أكتر من نوعين كمان، ولكن أنا هقولك أكتر نوعين ممتازين، جيفريكس وبسمة. خلاص، بتسيبي الملوخية دي، يعني احنا دلوقتي انت هتعمليها النهارده، هتطلعيها من الفريزر قبليها بفتره، بحيث انك تضمني ان الملوخيه بتاعتك فكت بالطريقه دي بنسبه 100%. لازم الملوخيه بتاعتك تفك. مره تاني هقول لك طريقه انك انت مستعجله ومضطره تعملي ملوخيه والملوخيه لسه مجمده عندك، مره تانية هعمل لكم فيديو واقول لكم تعملوا ايه. ادي كده الملوخيه فكت بنسبه 100% زي ما انتم شايفين. هنا بقى انا صفيت المرقه بتاعتي وما حطيت لهاش اي اضافات تانية، لان هي فيها كل الاضافات اللي انا محتاجاها، السكر والفلفل والملح والمكعب المرقه والثوم، فانا مش محتاجه لها اي اضافات تانية. لازم بقى الشوربه بتاعتك تغلي كويس جدا، وتقومي نازله بالملوخيه بتاعتك وتشعري النار. هنا تبتدي ايه؟ تخلي النار هاديه زي ما انتم شايفين كده. شايفين اللون؟ شايفين؟ انت متخيله ان كانها خضره ازاي؟ مهم جدا المرقه تكون غليت، لازم تكون بتغلي. طيب ليه لازم تكون بتغلي؟ علشان خاطر ما نرجعش نحط الملوخية في الشوربة ونرجع نخليها هنا، بنخلي الملوخية بتبتدي تفقد لونها. الملوخية ما بتاخدش وقت. حطيت ذرة بيكنج صودا أو ذرة كربوناتو،
وهسيبها على النار. شايفين اللون؟ هنا هبتدي اعلي بعد ما خلاص انا دمجتها كويس جدا وضمنت ان هي ما فيهاش اي كتل. هعلي النار. الملوخية ما بتقعدش على النار كتير. الملوخية عشان تحافظي على لونها وتحافظي على الفريش كده بتاعتها، ان هي تبقى صاحية قصادك يعني، ما بتقعدش كتير على النار. علي النار، مجرد ما تبتدي تاخد من الجناب كده، تبتدي تغلي من الجناب كده، شيليها من على البوتاجاز. ويفضل لو انت بقى مشغلة فرن مشغلة، شيليها من على البوتاجاز، حطيها على رخامة، علشان احنا مش عايزين الملوخية دي تكمل تسوية. يعني مثلا الفرن بتاعك شغال في حاجة مثلا، شيلي الملوخية خالص، حطيها بره على رخامة. خلاص. هنا بقى الطشة بتاعتي توم وسمنة خالص. ما بحطش الكزبرة الناشفة من الأول. ليه؟ الكزبرة الناشفة بتبتدي تتحرق، أو بتبتدي تاخد ريحة ولون أسرع من التوم. فإحنا نعمل إيه؟ ما تحطيش الكزبرة دلوقتي خالص. التوم بتاعك لما يبتدي يقرب للون الذهبي هننزل بالكزبرة بتاعتنا. شايفين؟ نقطة تانية وتكة تانية تخلي الملوخية بتاعتك تحفة، التوم بتاعك لازم ياخد لون ذهبي. ما ينفعش ياخد لون اصفر فاتح. اصفر فاتح دي يعني مجرد ما تحطي له الملوخية هيرجع التوم بتاعك يبيض، هيبقى كأنه توم مسلوق جوه الملوخية، مش هيبقى ظريف. لا، لازم ياخد لون ذهبي حلو، ما يغمقش منك طبعا، عشان التوم لو اغمق منك هيمرر الملوخية. بس كده. هنغرفها بقى في طاجن او في اي حله، في اي حاجه انت عايزاها، تحطي الطشه على طول فوق. دي حاجه بقى ايه بتاعتك انت. ادي الملوخيه شايفين لونها عامل ازاي. هحط لها الطشه. انا كنت عامله في اليوم ده طاجن لحمه فما عنديش مرقه. طاجن لحمه بالبصل في الفرن، فما عنديش مرقه، من ضمن وصفات العيد يعني اللي كنت عاملاها. فما عنديش مرقه، فانا عملت المرقه بالطريقه دي. وكان في كذا حد بيسأل بصراحه على ان انا ما عنديش شوربه، مش عارفه اعمل ايه وعايزه اعمل ملوخيه. ادي الطريقه. ولو عايزه المرقه دي برضو تسقي بيها المحشي، اي حاجه، الرقاق، اي حاجه، ان شاء الله تعجبكم. ومش هتبطلوا تعملوا الملوخيه بالمرقه دي على فكره، ولازم تجربوها. مستنيه رايكم. وكل سنه وانتم طيبين، والف هنا وشفا عليكم وعلى كل حبايبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.